الجالية العراقية بكربلاء اليوم تريد توجه لكم رسالة والساعة 3 الفجر، شو تقولون؟ منتصرين مستمرين باقين الثورة الله حافظها. 1 2 3. Ha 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 ha.